الكنارة هذا الزلمة اللي تحكي ويحكي وراه، البلبل الكناري يعني شنو والله تقريبا. يا اخي البلبل، افتهم البلبل. اسمع اسمع، هسه شوف كم سؤال على الكناري. والله عم خمسة جي. يقول لك كله على الكناري، يقول لك ولك رحيم تعبتني. يقول لك رحيم بالحسين تعبتني، يقول لك بالعمي طلاب السادس ترى موتونا، اسئلة كلها على الكناري ومحمد خضير. ولك تعبتني. ونفس الاسئلة هسه قريت مال اربع اسئلة من 2021 جاي اقرا ل 2022. 2023 نفس الشيء. اسمع. ايش؟ ايش قاعد تحكي خلصتني؟ ولك افتهم رحيم. ستار وحليمه، صار ساعة نقرا ستار وحليمه الاولى. اي والله. العباس علي. اي والله صح. ايش فيهم ستار وحليمه؟ ايش فيهم؟ زوجان ليس لهم ولد. الله. ولك اخوان هم مدرس. اسمع، 1967 هم يجيبوا لك طلاب سادس. اي هاي حرب وعلى كل ابوي حرب هاي صارت 1997 فلسطين. لا، العرب، العرب واسرائيل. احنا واسرائيل. العرب، العرب. ولك كان فلسطين شنو مو عرب؟ العرب. عيب انت ايش بالك فاي؟ المرة ايش قالت؟ شحال الفرض الخامس؟ الفرض الخامس. ها يصير علينا اتذكر الوصع من يجيبوا لك، ها يجيبوا لك ان 1967، قل له ابويا هاي حرب، الحرب معناتها ويا war. ويا الهوس بيه. war عنده شنو؟ Arab and اسرائيل. ويا الهوس بيه. حرب هوست فيها مرة زلمة يدك حبيبي. إيه، زلمة بس مو تهوس بالصف وتشتبه وتتذكر شوية. Why was the woman؟ شوف شوف شوف. اسمع. Why was the woman؟ ومن مرة. احسنت. احسنت. Was help، من تقرا help تقول من هي المرأة ساعدت. Why was woman the canary؟ من المرة الذي ساعدت الكناري؟ يا هي. بالعباس يقول لك انا هسه خوب لا مترجم. حليمة. ها؟ حليمة وستار. حليمة وستار، احسنت. دول شنو حليمة وستار؟ زوجان ليس لهم ولد. ولك تدري الانجليزي بس حليمة وستار وكناري. هسه شوف الاسقاطات خلينا نقرا لك. ما اول مرة اسمع هيك والله. هذا سؤال عليه خمس درجات. حلو الحين تعبتني. You. الحين. You انت من تقرا you انت ايش كاتب لك؟ most needing، يعني هاي بين قوسين تختار واحدة. Go to انتبه، the help. شوف. انتبه. تلقى بالاخير، شوف نصيحة للطلاب، طلاب الاسئلة الوزارية اغششهم، ها تقولوا دائما يجيب لك never و ever. ايه، شنو never و ever؟ بالاختيارات هاي يحصل لك وين نقطة عليها never و ever. اذا لقيت بالاخير علامة استفهام إيه. خلي ever، اذا لقيت نقطة خلي never. never كباب. يراد لها شيء. انت شو تريد هسه؟ تريد نفر كباب؟ هذا جوعان. تجي a little و fill، a little قليل و fill هم تجي بمعنى قليل، واثنين يجن الاشياء هنا. شنو الطفل؟ عاقل وغير عاقل. جيد جدا. الطفل عاقل وغير عاقل. وين؟ وين بيه؟ نحن نحتاج. طبعا والله العظيم زوين، خوش يدرس، والله العظيم خوش يدرس. العباس. انت فاهي، انتبه، والله العظيم خوش يدرس. انجليزي ايش كبره وايش قده سواه بكل بساطة، الناس كي ترجف من عنده، a little ستار. اي هي هاي مو الجايات بالاسئلة كلهن جايات، والله العظيم ما يراد لي شيء. انا جاي اعطيك هسه شنو؟ اشياء ذتنا علينا 10 درجات تضمن. هسه اولا هاي الاسقاطات تجي. ولك موتني بالاسقاط. عليه 10 درجات هاي الاسقاطات. شنو الاسقاطات؟ اهم شيء يركزون على الاسقاطات. ايه. والقصص ذن العشم وقصة محمد خضير، هذول 30 درجه. والله موتني محمد خضير. وإن شاء لو اندل الا فلشه محمد خضير، وين مخليني؟ الا اريد افلشه. اسمع اسمع. اسمع. You need to to. The trees that are cut down. نحن نحتاج. إيه. من تقرا down يعني نقول نحن نحتاج الى تقطيع الاشجار، ليش؟ تحط زوين، شو تحط؟ اسمع، من تقرا بين نقول فلوس هاي بس تسمعنا الدولة، شوف الدولة حتى بالاسئلة يجيبون البنك فلوس، حتى انا صار بالاسئلة الوزارية. شو الغري؟ This bank، ذاك بنك، يعني هذاك بنك. انتبه، هذا راح. انا ما نايم، شو؟ شوف this bank شنو ايش كاتب لك؟ ايش كان؟ شو I have a lot of the money. بابا الفلوس يقول لك شنو هو؟ يظهر. لدينا الكثير، هذا البنك يظهر لديه الكثير من الاموال. ابويا بيه فلوس هواي هذا البنك. ها؟ بيه فلوس هواي هذا البنك. هذا البنك يقول لك ذاك بنك بفلوس هواي، لازم شو تقول له؟ يسرقه، لان هم لصوص. اللصوص. نسرقه. نعم، يسرقه. تعلم انت شلون حرامي. خوش تتعلم، انت كاسك كبير ما تكون حرامي. ها، العبارة. بالعباره يا فرقان. ايوه، نصيحتك للطلاب. طلاب السادس، ما ادعوا لي، ما ادعي لي، وان شاء الله انه نفرح امي وابي اللي تجب واكل خرا. لا تفرح امك وابي، روح اقرا حتى تنجح. ايوه، ما رحمه لوالديك استاذ بنهاية الدفتر عوفي. الدفتر، شوف الوزارة شو يكتبوا لكم: تمنياتي لكم بالنجاح. لازم بالورقة الاخيرة تقولون لهم thank you، يعني شكرا. هو اقرا انجليزي، هذا الانجليزي يعني والله باعوا الاسئلة هاي السنة مش سهلين. اي والله مش سهلين. سهلة الوزاره. اي والله. وجاي يجيبون، انا جاي اقرا اسئله، والله انا خريج 2015 وجاي اقرا اسئلة يعني اشوفها. والله سهله، بس طلابنا فاهيه. زين لو لا انتبه. عمي، ركزوا ركزوا على محمد خضير والكناري. ركزوا عليه. هذن محمد خضير علي 10 درجات. ركزوا على مصطفى ليش صعد السكر عند امه وشلون بزاها برا ساعتين، هاي ما يراد ليش. وركزوا على البنك. ركزوا. رحمن رحمن، انت لا تصير فاهي ومنعس. بس اسمعني. حبي، انتبه. امتحان عربي جبت الساعة واحدة وقعدني، شو يريد مني؟ العربي شنو جابوا لك العربي؟ العربي شنو العربي؟ درخه درخ زوين العربي. قال لي راح يجيك قهوة. ترى لا، قلت لك لماذا ميز بين القلم والسيف؟ لماذا؟ ليش؟ لان هو بالقلم ينقل رساله، بالسيف ما يقدر ينقل الرسالة والطغاة والظلم. لازم هيك تقول له، أنت ما الوزارة يحتاجون عم زوين جاي يعطيك بالفصحى بالفصحى. لا، الوزارة يحتاجون فكر، ما يحتاجون. سبحان الله، جابوا لنا قصيدة حلوة. شنو؟ هزت الثورة يا أعطاب الصفا وصفت في غدة العيش. العباد جابوا لنا هاي. والعباد طفت الكهرباء. طالب السادسين، وزاره التربية طفوا الكهرباء، يردون نرجع. شنو؟ طفين الكهرباء علينا، يردون الطلاب السادس ينجحون. كان شلون يقرا؟ يلا هسه طافية كهرباء صار ساعه، شلون اقرا؟ شلون يقرا؟ والنوب هذا والنوب حتى حموس حميس، وانا قوة ادبره بالانجليزي، الانجليزي قوة كهرباء. ولك حتى البولمبير طفى، النوب لاكو كهرباء لاكو سبلي حارة. والامبير تحاكي تسحب لك من امبيرين، قال لك اعطيني 20، منين نجيب؟ لا وظائف، وهسه راح اتخرج واقعد ببيت. ما يصير والله. وين طالب بالكهرباء؟ وزارة التربية. اليوم جابوا لنا عصير وشكلير. هذا يفكر بس في الاكل. عصير وشكلير. هم شوي يلعب هاي. اي هاي مستاهلين مدارينا والله. وزير التربية، انت بنجيب لك بطل ماي وعصير، لا احط لك نفة فلافل وياك. يا عباس الا اجاوب لك. وزير التربية ناشد الوزير التربية من توزعون بطل ماي وعصير، حط لنا ياك نفة فلافل احمد الوادي. العصير بيش راح ينبوع. بين بربع يوزعون. والحسين. هذا لا لا لا. وزير التربية يامرهم يجي لهم عصير بال 500، لازم راني. راني. لازم راني بال 500. هذول يقفصون بوزير التربية، يجيبون ابو اثنين بربع. انت حطوا بالخراني. بكر حجيت نسيت، قلت لي شوي طول احصل الكرتون كله شربته. انت ما شوف ركز. يجيبوا لك عصير مو سوي حتى لك ما شايف بامتحان لحمه هناك شوف ما انت طالب بابا عصفر هيك بابا طقك الصفنه وتركز على الاسئلة وتكتب شوية. شوف شلون يدرس فيه. والبق لك. جاب البطل عصير زوين. والعب. بالعباس عمو حق الحسين لو اصير انا وزير تربيه حتى لا كبابه اوزع بالاسئلة، وحق الحسين اوزع لهم اكل بالامتحانات. والعباس زوين انت ابو بطن. لا اسوي وما اسوي الامتحان ساعتين لو ثلاثة. شو نسوي؟ بعد الا 7 ساعات ومفطح انقل الهو. ولكن الطلاب ما متريقين شنو هي؟ اطلع انا من اشوفهم من كسر قلبي. تعليمات فتح. طالب السادس. طالب السادس انا شايفه هسه بيمن. من كنت انا طالب سادس شايف هسه ابو حي المفروض يقعد بيش الساعة؟ بال1 بالليل. غير يدرس حتى يطلع نتيجة. يسبح بيش الساعة. يحبه غيري هذا مستقبله. هو انا قلت لك خليه يتعب له كم يوم. انت تدرس بال1 ما يصير تسبح بال5، طاحت المعلومات. ابنام هذا. مبارك. اعزائي الطلاب، هم راح يبنون المستقبل، ياكلون. ولكن درسه وعم تعبه، هو شهر واحد اتعبي تطلع مستقبل، تتوظف. لا، وظيفة لا. هذا خير، تخرج صار لي 4 سنين، ما لي وظيفة. ولكن سنة تخرجت. 4 سنين، انا خريج 2015 واحسن انا متخرج. بس انا تخرجت من جامعه ثانيه، انا شهادتي انا ساعتي دار تعبان وهندسه. زوين، انت النفط ورئيس وزراء، شهادة مالته كلها حصل. ابو ياسر. ماجستير. اخر شيء زيون، دعواتك للطلاب السادس. الله يوفقكم. ان شاء الله بالتوفيق والنجاح. والنجاح. ودرسوا وتعبوا. والله اذا ما تدرس ما تنجح. والله صح. لا تقول باكر ادرس. السادس ها. لا تقول باكر ادرس، لا تقول بعد ساعة ادرس. ادرس. لا. تعب اتعب. روحك. اتعب بساعه. اسهر. هاي شوف والحسين، هاي الساعة الباقية من الوقت للامتحان. والله صح. هاي ثمينة جدا، ثمينة عندك. تطب للامتحان وتطلع تضوج، تقول لو قارب هاي الساعه، هاي التمارين كان يجوز جمعتها نقطتين، وهاي النقطتين مهمة جدا. احنا بالوزارة اللي بدرجة درجه. آخر شيء. بالك مكتب النقاط. بقى. كل التوفيق الطلاب، ان شاء الله النجاح يا رب. انت شو تريد؟ ما تقول لي شو تريد؟ الطلاب عايشين الدور. تسمى شوي حالات نفسية من وراء السادس، شوي باوع عليك وصغن بوجهي. اي صدق. تشبيه السادس تعبني. صدق، اي كان مو كذي والحسين هذا مو خطيه طب. كل التوفيق لطلابنا، ان شاء الله النجاح، النجاح، حط لنا مجال.